السلام عليكم بنات. اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي كتعاني من نقص فيتامين دي، اللي كتعاني من فقر الدم الحاد، اللي كيعاني من التعب. كاين واحد الوصفة فعاله فيها جوج مكونات كتصلح الكبار والصغار، يعني ديروها بعينكم غامضين، خاصة في هذه الفترة ديال الصيف. من الاحسن دار في الفترة ديال الصيف، وهي راه فعاله، كتعمل على تنظيف الجسم، تنقية الكلى. هاد الوصفة فيها واحد المكون كينظف الكلى، كينظف القولون، كيحيد داك العرق، الريحة ديال العرق. يعني هذا المكون رائع صراحة، ما كاينش اللي يعطيه حقه، ولكن هذا المكون صراحة top. كينقي الذات من العرق، كيقوي المناعة، كينقي الكلى، كيدير بزاف د الحوايج، وفي même temps كيفتح الشهية للدراري الصغار، الكبار، اللي عندهم فقر الدم حاد، اللي عندهم التعب، المهم اللي كيعاني من هاد الاعراض. المهم هاد الوصفة فيها جوج مكونات. المكون الرئيسي هو هذا العواد ديال التمر، اي نوع ديال التمر، من الاحسن يكون تمر مغربي من الاحسن. المهم هذا راه تمر مغربي، العواد ديالو كناخدو سبعة ديال عواد ديال التمر. هذا راه عنده فوائد جامه، يعني على هذا راه زوين لتنظيف الكلى، زوين لتنظيف العرق، يعني العرق اللي كيعاني من الرائحة الكريهة ديال العرق، يعني استعمل هذا راه top. زائد المكون الثاني هو الحلبة. المهم هذه الوصفة خاصة لفتح الشهية وزيادة المناطق الانثوية، المهم زيادة الوزن بشكل طبيعي. طريقه الاستعمال كنحتاجو الماء. المهم عندي انا هاد البيدوزه كديروا فيها 7 من هذا من التمر، وكديروا فيها الحلبة. المهم كديروهم فيها كتخليوه. المهم هذا انا راه عندي 5 لتر خصني نقصو. المهم ديروا نتوما غير ايترو ديال الماء، ديروا غير لتر ديال الماء. هذاك لتر ديال الماء يمكن ليه يبقى خارج الثلاجة يومين 3 ايام فقط، وكتجددوه. معنا عندي هنا 5 لتر، عفوا 3 لتر تقريبا، هذه 5 لتر، لا 5 لتر ديال الماء. يعني المهم خصني نقصو باش نستعملها. المهم انا كنستعملها déjà. المهم هاد الوصفة راه زوينة زوينة للدراري الصغار الكبار، راه ال top. طريقه الاستعمال كديروا هاد عود ديال التمر وكديروا نصف معلقه صغيرة ديال الحلبة. الحلبة هذه راه الحلبة البلدية، كديروهم في قرعه، كتخلوها ليلة كاملة. الغد ليه الصباح كتشربوا الماء فقط، كتخليو هذاك يعني داك العواد هذا كتشربوا الماء على الريق، كتشربوا داك الماء على الريق او طول النهار. كدوز يومين كتعاودوا تجددوه. بالنسبة للدراري الصغار اللي ما كيحملوش الريحة ديال الحلبة وهذا، هذاك الماء يمكن لكم تخلطوه مع الحليب، ملي كتعطوهم الحليب ديروا شوية ديال الماء كديروا لهم، راه كيفتح لهم الشهية، راه top عن تجربه. بالنسبة للبنات الكبار وهذا شربوه عادي، يعني ما تحتاجوش انكم تخلطوه مع شي حاجة، حيت عادي راه ما فيه حتى فيه لا ريحه لا والو. ولكن الصيف يعني كندوشو كذا، يعني عادي، شي بحال الايام العادية. المهم هاد الوصفة راه صيفية top top، جربوها بعينكم مغمضين.